أرجس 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 سلسلة كبيرة من الإصدارات ترضي الطرفين، اللي يحب الدايركت لونج واللي يحب الام تي ال من شركة فوبو سموها أرجس. وضيفنا اليوم الأرجس بي 1 بود السكالانسي. ديزاين والوان جميله جدا تناسب الشباب يا عزيزي، وحسيت انه نفس البي سي، كانه بي سي، تشوفه كانه هارد ديسك مال بي سي. جسم معدني وجزء منه شفاف يظهر لك قوه البطاريه، ومكتوب عليه اسم الشريحه المستخدمه اللي تستخدمها فوبو من بداياتها، وهي من اقوى الشرائح اللي استخدموها في اجهزه الفيب انذاك، وانشهرت فيها شركه فوبو. وراح تقدر تعرف مستوى البطاريه واذا انت قاعد تسحب هم راح يشتعل هال دي، الشرايح ال دي اللي موجوده على الجانب وموجوده يم حديده التعليق اللي دازيلك علاقه معاه بالكرتون، موجوده تعلقها. تحكم بالتهويه اشوفه يرضي جميع الاطراف الا الناس اللي تحبها تكون ضيجه. ويشحن طياره دامنا كيبل تايب سي، واساسا بطاريته تشحن باقل من نص ساعه وقوتها 800 ملي امبير يا عزيزي. البود يشيل 2 ملي من الجوز، ويجيب مقاومين و0.7 و1.2، ويتعبى بكل سلاسه عن طريق الربله، تشيلها على الجانب وتعبي لك اللي تبيه. بعد اسبوع من الاستخدام يا سكالانس اقول لك التحكم بالتهويه وايد سلس، وصراحه اعطاني كفايتي يوم سكرته على الاخر، خليته يدوب فتحه صغيره مثل ما قاعد تشوف، لكن الناس راح تحبه مفتوح او ضيق مثل ما انت تحب. والحلو فيه انه حتى لو فتحته كامل راح تحس انه جهاز ام تي ال، يعني ما يكون مفتوح بزياده، واذا ضيجته على الاخر هم راح تحس انه جهاز شوي مفتوح مو ضيج حيل. وهالشيء اللي خلاني اقول انه راح يرضي جميع الاطراف ما عدا الناس المخصصه المعينه اللي تحب بالسحبه تكون ضيجه حيل مكتومه. شحن سريع مثل ما قلت لك 800 ملي امبير، تنشحن باقل من نص ساعه، وتعطيك تقريبا بودين من الاستخدام. شيء سكالانسي، مده مناسبه على جهاز بهالحجم، وجهاز مناسبه جدا بودين. يعني سولف عن بودين، البود تقريبا يقعد معك يوم الى نص يوم على حسب استخدامك، فبودين يعطيك يوم عمل كامل ممتاز جدا. اما الفليفر فالفليفر في اول 3 تعبئات كان ممتاز جدا، لكن بعد ثالث تعبئه بلش ينزل مستوى الفليفر عندي، وصراحه انا اعطيه بايصال النيكوتين 9 من 10، بالفليفر 7 من 10 مقارنه مع الاجهزه اللي موجوده بالسوق حاليا. وهذا هو يا سكالانس الارجوس بي 1 بود من فوبو يا عزيزي، نشوفكم بالجايات، سلام.